الشدة توقف ما تخلي، كي نشوف هكا بالفرحة نطير ونقول مازال الدنيا بخير، مهما كان همنا كبير كاين رب كبير عليه. لو كان جات الدنيا دوم نعيش ونبدا، وينهم اللي عاشوا قبلنا تراب مغطيه حتى الحديد ويتصدى مع الايام الوقت يرشيه. لو كان جات الدنيا دوم نعيش ونبدا، وينهم اللي عاشوا قبلنا تراب مغطيه حتى الحديد ويتصدى مع الايام الوقت يرشيه. الشغاد يهدوا باه نقابلو مولانا، غدوة في ذيك الدار ما تسلكنا غير أمان، ما تسلكنا غير أمان. الشغاد يهدوا معانا. عقلك ما كاش ماشي بلاصتو يا خو. سلكني يا راك تعيط خو. كيفاش علاش نعيط؟ عرفت راني واقف نهضر معاك هكا صافي grand plaisir على بالك. حبست لي قريت حبسوني. هذا هو جبت لك شي الحوايج حبسي لك غاشي. واش عليها؟ اتخيل نفسك في الطريق وتجيك بنت مخلوعة وتبكي وتطلب منك يد المساعدة باش تحميها من باباها اللي حاب يزوجها بالسيف. وطلبت منك تتدخل وتهضر معاه وتقنعه باش يتراجع على هذا القرار. واش تعمل؟ واش المعمول؟ واش من كلام ينفع معاه؟ حب يزوجني حبس لي قريتي. ماريا هيا نروح. الراجل معاك حب يزوجني. هيا بنتي هيا نروحوا. قريتي نديك الزمات. باش نروحوا خلاص. صغير علاش حاب تزوج هذوكا؟ كي وليتي ديري هكذا نقول لك حاجة تروحي لدارك راكي كبيرة. انا قلت لك وري الكلام. هيا في حالة مسيو واش بيك؟ تبيها والو الا باس عليها. 15 هما 15 هذه طفله واش بيك؟ نعم دير malaise. لاباس عليها واش بيها؟ هذه لاباس عليها من هذه لاباس عليها. فشوش بها الفشوش هذه بها الفشوش مفشه. لا نلقى مسافة. ديك الفشوش هذه هي فششتك حتى وليتي هيا هيا نروحوا بنتي. واش غيضاتك بنتك؟ كيفاش ما شاطتني؟ واش غيضاتك في الحالة؟ شنو c'est vrai؟ c'est vrai راح تزوجها. وعلاه والله وراه المشكل. هذه صغيرة. c'est encore jeune مازال ماش حابة. جاب يا ربي انني شافتني اكثر من اللي هي شافتك. والله oui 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 هاي غايضتني اكثر من اللي هي غايضاتك. الطفلة تشق هكا بالشهقه وانت قاعد واقف تتفرج هي اللي تبكي مفشه هكذا برك هي اللي عمتي نروحوا. ما تجيش هكذا تخليش معنا. بابا معليش هضري مع بابا معليش. وين ابوك؟ كان هنايا. علاش؟ حب يزوجني دوكا ماما يميتة. ماما ميتة على الدار. بابا هضر معايا. هيا ماريا. علاه تزوج فيها انا؟ ها؟ ما فيها والو. تزوجها. ها؟ على جال خوتي هضري نمشي نروحوا للدار ونهضروا. اللي ب 15 سنة اللي حب يزوجني. علاه ما كاين والو نمشي نروحوا للدار. على الدراهم. علاش؟ ما علاش حرام. علاش تقولي لها هكذا؟ علاش تقولي لها هكذا؟ علاش تحكي لها هذه الحكاية؟ حق يعطيك تزوجها عندها 15 سنة ولا مزوجه كيفاش وعلاش؟ عادي. الدولة هذه ما عندهاش اللي يقود فيها، ما عندهاش رئيس. عندها نزوجها ب l'autorisation تاع المحكمة نزوجها. ما تزوجنيش نلعب نقرا. والله المحكمة. 2018 هذيك كانت بكري. عيبك واش من عمرك عايش؟ على بالي. وين راك عايش واش من عمرك عايش؟ علاش جد ما حب يزوجني؟ ضيع l'avenir تاعها. ربي شوفوا لها حل انا تونسية مانيش صح صح. ماشي رجله هذه ماشي رجله. ماشي حقاره. صح بارك الله فيك. بنتك ومن بعد بنتك ومن بعد. احنا بغينا ندخلوا بالخير. حب يزوجني 15 على جال دراهم. اما دراهم. رجلة عاية تاع بالك. حب يزوجني به، انا حبيت نقرا. وهذا باباك؟ ما نروحش معاه. باباها، باباها. باباك بصح علاه حب يتزوجها وهي ما تجيش معاك، ما تجيش معاك، ما استنى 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 استنى، بصح علاه؟ علاه؟ علاه تحب تتزوجها وهي بنتي وانا حر فيها علاه؟ كيف تحب فيها؟ مينا وتخلع مينا خويا، بصح مينا. نروحوا للدار. ما تروحش معاك، ربي عزني. سيكي راه عجبك درك كيما استنى حبيت تديها، اروح ديها بيدك. بيدك، اروح معايا. مدام استناي استنى. عفوية، قلب نابض، رجولة وأنوثة تستاهل كل احترام. استنى، ما حسبت تعاود تضربني. ضربك ضربك. علي علي علي. ما تخافي ما والو. هيا هيا اروحي نروحوا للدار. استناي حياتك، استناي مدام، مدام استناي. حياتك. بنتي وش بيك؟ مدام بنتي بنتي. كي تزوجها. ايوا علاه راه المشكل؟ عاودي برك انا انت ودي وش بيك؟ ربي يهديك. ربي يهديك، صغيرة. صلي على النبي، صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. عبد الله صغر بنتك. ياك ديران كريم على بالك، ديران كريم. هذه لازم تروح بيد ال commissariat يدير لك PV ستيني باللي ما تعديش عليها، تزوجها غصبا عنها. ما تحيرش يا براني في حنانة ولاد وبنات بلادي، هادو عوايد الشعب الجزائري. مدام علاش تدورينا في الغاشي هكذا؟ الدنيا كاع راهي تتفرج فيا هكذا، ماشي ديري لي هكذا. الغاشي من قبل. نعم. غلط حبيبي، راك غلط، راك ديران كريم هذه. صاير روح للدار. ماشي مزوجه وواحد واحد يحتم عليا. انت تزوجها normal، مش تزوجها. عاودي ربي يهديك. خلاص بنتي، خلاص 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 بنتي. وش بيك انت؟ الله يهديك يا اخ، الله يهديك. روح روح تنقي. صلي على النبي والله العظيم. وش بيك؟ صلي على النبي والله العظيم. تاخذ رايي غير روح شوف الشيخ. وش بيك انت؟ طفلك غادي روح ديها تقرا، وي ماشي تروح ديها تزوج. حبسني القراية. ماشي غير الكلمة هذه. الله يهديك يا الاخ، الله يهديك. لا تبعد عليا. دورت بين الغاشي هكذا ديري لي هكذا ومريا. قلتها بصح بتسمح فيها، عطيني ربي. سمح فيها. عطيني ربي، حبيت تزوجها. مليح خويا. عطيني سمح في ربي، بنتي. سمح. عطيني ربي، عطيني ربي. كيفاش ما يزيدش الافتخار لما تعرف باللي مازال كثير من الأبرار. في بنتي. حبيت كي هذه راك رايح والله العظيم بالدراهم. بيتزوجها بالدراهم، بيتزوجها بالدراهم. نشوفك بالفرحة نطير ونقول مازال الدنيا بخير، مهما كان همنا كبير كاين رب كبير عليه. مرفهتك الراجل حاول. وش بيك؟ الله يهديك الاخ، الله يهديك. صل على النبي. هيا نروحوا للدار خلاص، دورتي بين باش تديها للدار تزوجها. زوجها في الدار. زوجها. تما دير رايك في الدار. كون نولي معاك للدار نتزوج. بعد ومن بعد mineur عندها كان كون نولي عندها 15 mineur. خلاص هيا نروحوا للدار بعد نعاود. شوف والله ماشي قادر عليها، والله غير بنتك قادر هذه. عليها مليار ونتكاتب معاه. كاين اللي عامل بنته هكا. الله يهديك. الله يهديك، الله يهديك. لا لا صلي على النبي والله غير طفله. شوف تقرا، تدخلك جامعه، تخرج في خير بيدها. علاه تضيع على حياتها ولا كاش عندها الحياة تاعها من جيبوا مليح. دراري من بعد تعيشوا. لا قول لي علاك بيتزوجها. الدراهم والله ما هما الاساس، دراهم شوف والله تموت بالدراهم. قولي تموت بالكفن واحد والشبر واحد، ولا 3 ايام داروك ولا ما دارولك. بصح شوف الحاجة اللي تلقاها l'avenir بنتك، ما قبل ما تخبي راسك في التراب حاسبك اليوم القيامة. انا ما تزوجهاش بجاه ربي. ان شاء الله. توعدني انا واحد ضحى طرف من لحمه يلوحه. لا ماش لوحة، ما شكون اللي قال لك اللوحة؟ لا لا 15 c'est tout. اما بربي عندك d'autres enfants؟ Tu as d'autres enfants؟ لا هي برك. روحوا خلاص. Tu vas mieux؟ ربي تهلا فيها. خلاص مدام. On a envie de pleurer quand on entend des cas comme ça. S'il vous plaît. D'accord madame, d'accord. D'accord madame. Courage. Désolée. كاين ناس فيها خير، قلبها حي وعندهم ضمير، تعاون بعضهم وتحن في الغير، في الشدة توقف ما تخليه، كي نشوف هكا بالفرحة. مادام باقية فينا هاد الطبايع وهاد المواقف عمرنا ما نطيحوا للأرض. شكرا يا جزائر، شكرا يا بلدي. لو كان.